عفوا انسه. عفوا. نعم. ممكن اخذ من وقتك دقيقة؟ بعرفك شيء مسيو؟ بعرفك على نفسي، انا الفنان المرهف الرسام عادل كرم. اهلا. ممكن انا بصراحة انا حابب ارسمك. انت الوحي، انت اللوحة اللي عم فتش عليها. انا ضروري ارسمك وارجوك توافقي. ارجوك توافقي. انا في مجال؟ okay ما عندي مانع. ما عندك مانع، بس انا حابب ارسمك. نعم. شو؟ بدون بدون شو؟ بدون ثياب. شو؟ ارجوك ما تفهميني. ليك مسيو، ما تفهميني غلط ارجوك، انا مستعد ادفع لك مصاري، بدفع لك $100، بدي ساعة من وقتك بس لارسمك. Okay، اذا فيها القصة $100 okay، بس وين؟ عندي هيدا عنواني، الساعة 6 موعدنا ان شاء الله. Okay. ساعة بس، بدي ارسمك عاري. Okay، تشرفنا. شكرا. شكرا انسة. Bye. شكرا. يعطيك العافية. اهلا. يا معلم، بلاقي عندك عدة رسم؟ عدة رسم؟ ايه، هول ال boy ال peinture. Peinture، ايه. Peinture مع الفرشيتين تبع الهول. Pinceau يعني؟ ايه، هول تبع بيستعملوه الرسامين. ايه، تكرم عينك. بدنا شي اثنين. تكرم عينك، يلا لحظة فرجيك شو عندي.